السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد مع الدجاج ديالنا في البادية. ما شاء الله، اللهم بارك. مرحبا بكم في القناة ديالكم، قناة سعيدة كرار. هانتوما الاخوان باش تعرفوا يعني الأهمية ديال الشمس للدجاج ديالكم. ضروري الاخوان الشمس للدجاج ديالكم، ضروري بلايص باش الدجاج خصكم ديروه في شي بلاصة تضربوا يعني ضربوا الشمس باش يتشمش، واخا غير وسط النهار بعدا، ولا المهم واحد الوقيته في النهار خص الدجاج ديالكم يخرج ان شاء الله يتشمش. هذا الاخوان الخليط، خليط فيه البلدي وفيه الفيومي الذهبي وفيه الفيومي الفضي وفيه واحد جوج حبات australorp. هانتوما الذكر ديال سميتو ديال الفيومي، ها هو فيومي الفضي وراه الذهبي، هذاك راه خليط. كما كتشوفوا يعني حتى البلاصة خص يكون فيها كيف كنقولوا الا كاين باش الدجاج، كاين باش الحوايج اللي كيقلب عليهم. دابا شوف في التراب كاين الحجر، داك الحجر الصغير كاين. المهم شوف بحال هادي دابا، ها هي كتقلب على الحجر ولا المهم الحوايج اللي كيخصوها. شوف يعني الدجاج كينقب على داكشي اللي خاصو، شي حوايج خاصينو كيقلب عليهم في التراب. شوف هانتوما، شوف كيقلب على داك الحجر الصغير على حساب المعدة ديالو، لأنه هو باش كيهضم. شوف سبحان الله، يعني الحكمة، يعني الدجاج ما شاء الله اللهم بارك. ما شاء الله هذه يلاه ان شاء الله غادي تبدا تبيض، راه يلاه تلقحات قدامكم ما شاء الله. الله يسخر، نتمنى من الله عز وجل يسخر. مازال ما كتبيضش، يلاه ان شاء الله غادي تبدا دابا تبيض، لان بانت لي يلاه تلقحات، اول مرة تلقحات ما شاء الله. نتمنى من الله عز وجل يسخر الامور. المهم الدجاج الاخوان، بالنسبة للامور ديال الدجاج من الافضل هاد الوقيته كيف قلنا يكون الدجاج ديالنا كضربو الشمس ضروري. وكيف كنقولوا دائما خاص الدجاج بحال هكا دابا يخرج لشي بلاصة يبقى يعني نقب فيها داكشي اللي خاصو، لا في التراب بحال هكا كيكون داك الحجر الصغير، المهم كيكونوا المسائل اللي خاصين الدجاج كيقلب عليهم. ونتمنوا من الله عز وجل يتيسروا الامور للجميع. والاخوان حافظوا على الدجاج ديالكم، حافظوا على نظافة المكان، حافظوا على يعني على الماكلة تكون متوازنة. مرة مرة بنادم يقدم لهم الاعلاف المركبة على الاقل ولو مرة في النهار، وسط النهار ولا في العشية، باش يبقى ديما معك الدجاج ديالك ان شاء الله في واحد الصحة جيدة، ويكون يعطيك حتى المردود في البيض ان شاء الله، يعطيك المنتوج ديال في البيض، يعني يعطيك واحد الكمية لا باس بها ديال البيض. خصوصا كيف كتعرفوا الاخوان يعني هاد الوقيته ما شاء الله راكم عارفين البرد، الدجاج كيكون ناقص شوية في سميتو في البيض، لان جوج حوايج كيكونوا السبب ديال النقصان ديال البيض، يعني النهار قصير اول حاجة، النهار ولا كيكون قصير، والبرد حتى البرد يعني الدجاج كيولي كيوفر هذيك الطاقة باش يدفي راسو. ايوا هادشي اللي كان الاخوان. واحد المشيشه ديالنا راه ديما حاضره معنا، كاينه ملي كنجيبو الماكلة سبحان الله العظيم للدجاج كتجي حتى هي كتقلب على رزقها. ايوا نتمنى الله عز وجل ييسر الامور للجميع. هانتوما الاخوان ما شاء الله اللهم بارك. وكيف قلنا بعض الفيتامينات من الأحسن يقدمهم بنادم الإنسان هاد الوقيته الدجاج ديالو. هانتوما الدجاج كيتشمش ما شاء الله، كيتشمش الدجاج هاد الفيومي الفضي، وراه ما شاء الله راه هو الذهبي ما شاء الله. هاد البيضة راه كانت الإخوان، كانت واحد الدجاجة ما شاء الله تبارك الله نقية. هذا ملي كيكونوا عندك جوج ذكورة ولا ثلاثة، هذا هو المشكل ديالهم، يعني ملي كيبغيو يلقحوا كيطيفوا على الدجاجات، والنسبة ديال التلقيح كتكون شوية، ما كنقولوش ما غاديش تكون، ولكن ما كتعرفوا الدجاج خص على الأقل دابا هاد الكمية خصني نخلي معاهم على الأقل جوج، دابا معاهم هما ثلاثة، وهاد ثلاثة ملي كيبغي واحد يلقح الدجاجة كيمشي الأخرى كيطيف معاه. يعني راكم شفتوا دابا ديك العملية راه ما نجحتش، يعني عملية ديال التلقيح ما نجحتش، ولكن الحمد لله الا ما تلقحتش دابا تلقحها واحد شوية والامور بخير. ولكن بالنسبة للتفقيس الاخوان، انا كنفقس هاد البيض بطريقة طبيعية الحمد لله، ديما كيخرج، ما كيكونش فيه يعني البيض خاسر بزاف، كيكون النسبة ديال التفقيس تقريبا 98 حتى 95%، وهذه النتيجة راه بخير الحمد لله. العلامة ديال الحظر، العلامة ديال التنبيه ديال الدجاج هي هادي، اللي كتكون شي حاجة ماشي هي هاديك كيدير هاد الغوتة هادي. ايوا نتمنى من الله عز وجل ييسر الامور للجميع، الله يسخر لنا ولكم، الله يدير لنا البركة. المهم غير كيف كنقولوا ديما الدجاج ها انتم كتشوفوا، شوف ما شاء الله، هو احسن هواية عند الدجاج هي هاد القضية هادي. شوف كيدير واحد البلاصة بحال الا كيستحم فيها، بحال الا كيدير فيها الدوش، كيغط فيها الدوش ديالو، ومنها كيتشمش كيف قلنا. ايوا نتمنوا من الله عز وجل اللي ييسر الامور، وكنتمناو اللي زار هاد القناة اول مرة يدير لينا شي like، ولما لا متابعه الا عجبك الفيديو، وشي تعليق يكون محفز لنا. شكرا لكم على المتابعة، شكرا لكم متابعينا الاعزاء، والتحياتي لكم. داك ابو قلمون كيرتي كيرتي دا مسكين، بلا كيقرب السلام مسكين مراد سكر ميدن، يعني كمتهم واحد مالك كسكر كي ميدن، نارد سكر ميدن كان متهم سنت ابو الحلال.